السلام عليكم، وياكم محمد علي من قناة محمد علي جيمر. اليوم عندنا اضافة صورة مصغرة للفيديو من الاندرويد بدون كمبيوتر او اي شيء. يعني الاضافة لازم تثبتون الملكية مال قناة، ما ادري شلون. تروحون بالكروم تكتبون يوتيوب، طبولة من الكروم. كروم. تروح على من هنا، تروح على قناتك، تروح تدوس هنا، تدوس قناتي. هسه تطلع لك هيجي. تروح على مدير الفيديو. طبعا تثبت الملكية مال الفيديو، مو مال القناة، تثبت الملكية مال القناة. تروح من هنا، لا او ما ادري، خلينا ننتظر. تروحون حتى تثبتون الملكية. تروحون على القناة، الصور المصغرة هاي تمكنوها. شلون تثبتون الملكية مال القناة. سنرجع نروح على مدير الفيديو. صار مو مسوي هيجي. هاي الصورة المصغرة مثلا، منو نختار؟ مثلا هاي. تروح على تعديل، لا هاي اكو من هنا، هاي مسوي لها صورة مصغرة. ف مثلا هاي تعديل، تروحون على صورة مصغرة مخصصة، تاخذون صورة من الاستوديو. تاخذون من هنا، من هنا، تختارون الاستوديو، تجيبوا لكم وحدة. طبعا لهنا ينتهي الفيديو. اذا عجبكم اعطوني لايك واشتركوا بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.